ساعتين نقدر ناخذه. حس. شو وقت تتزوج؟ ولو تزوجت انتو رحمه صح، بس ما سويتوا عرس. ايه. وفدوة تخبرون. هسه هاي اللهجة اللي تحكينا شنو هي؟ لهجتي. لا شني انا وعديت ما ادري شنو على اساس خليج. هسه يعني عود انت شنو؟ عود انت صوت الشعب انه ليش نار تغير لهجتها وهاي عادي، يمكن زوجي خليجي كويتي عادي. شو عليك بغيرك انت؟ ما فهمت. عندك شي عندي؟ ايه. اي اس welcome. يا تخيلوا اي اس ينزل اسد يا روحي. نارو هاي شنو هي الوسخايه هنا؟ لو شامة هاي جديدة شامة. شامل. هسه انت شو تركز؟ ركز بمرتك وبس. شنو اركز بمرتك؟ ايش قد عينك زايخه؟ حس كثير. يلا خلص راح اركز. 44 ورده. guys ورود ورود ذب ورود. انا ما ادري شلون رحمه متحملة والله. ورود ورود. لا mute. يلا ورد شباب، ورد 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 شباب، برد ورد شباب برد.